الملك اليتيم صاحب أطول فترة حكم حالية مع الملكة إليزابيث، الملك الذي ينتصر دائما للتقاليد. أغلى الملوك أجرا، حكم السويد لنصف قرن ونقل وراثة حكمها للنساء من بعده. جده حارب الأتراك ضمن جيش نابليون، وحفيده تحول لداعية مسلم حاضر عن الإسلام في المسجد النبوي. لم يزر إسرائيل قط، ويكن للإسرائيليين عداء تاريخيا، وفي المقابل يكن حبا للبلاد العربية، وخص أغلبها بزيارات دبلوماسية. ولأنه لا يمكن لأي شخص أن يكون كاملا، فلا تخلو حياة هذا الرجل من الفضائح التي كانت في أغلبها جنسية. الملك السويدي كارل غوستاف السادس عشر، رجل يليق به العرش. بالرجوع إلى بداية قصة وصول أسرة الملك السويدي الحالي للحكم، نستعرض معا قصة جده جان بابتيست برنادوت، الذي التحق عام 1780 بالجيش الفرنسي، وحصل على رتبة رقيب بحلول الثورة الفرنسية. وكانت له أعمال ومنجزات مع جيش نابليون بونابرت، حيث خاض معه العديد من المعارك الحاسمة ضد الأوروبيين والعثمانيين، قبل أن يجد نفسه في النهاية ملكا على السويد. وما تزال سلالته تحكم البلاد إلى اليوم، إذ يحكم السويد اليوم حفيده كارل السادس عشر غوستاف، بطل قصتنا اليوم. الملك اليتيم. ولد كارل السادس عشر في 30 من أبريل عام 1946، وهو الشقيق الذكر الوحيد والأصغر لأربع شقيقات. توفي والده وهو ما يزال في عامه الأول، والذي كان من المفترض أن يتولى حكم السويد، لكن حادث طائرة مروع أنهى حياته في كاستروب في كوبنهاجن في 26 من يناير عام 1947، وكان عمر ابنه حينها 9 أشهر فقط، لينال لقب ولي عهد السويد وهو في عمر الرابعة بتعيين من جده الملك آنذاك. وعام 1973 تم تتويج كارل السادس عشر غوستاف رسميا ملكا على السويد. زوجة غريبة من عامة الشعب. عام 1972 وأثناء حضوره لدورة الألعاب الأولمبية في ميونخ، التقى الشاب غوستاف زوجته الحالية سيلفيا الألمانية، ووقع الشابان في حب بعضهما، لكن كان يقف أمام ارتباطهما عائق كبير، وهو أن غوستاف إذا أعلن رغبته بالزواج من امرأة غير سويدية فإنه بذلك يخالف تقاليد الحكم في السويد، ويعد تصرفه تحديا وإحراجا لجده الذي عرف بعدم مرونته في هذا الموضوع، إذ يرى أن الملوك يجب أن يتزوجوا من الملوك وليس من عامة الشعب. فقرر غوستاف بذكائه ألا يستعجل بإعلان علاقته بسيلفيا، وأجل زواجه حتى عام 1976، أي بعد 3 أعوام من تنصيبه ملكا على السويد في كاتدرائية ستوكهولم. وكان الزواج الأول للعاهل السويدي منذ 1797، وأنجب الاثنان الأميرة فيكتوريا التي ولدت عام 1977، وشقيقها الأمير كارل فيليب عام 1979، وشقيقتها الأميرة مادلين عام 1982. ملك يحترم التقاليد. 3 مواقف في حياة الملك أبرزت انتصاره للتقاليد، سواء بقصد أو بغير قصد. كان أول موقف هو ذاك الذي أجل فيه زواجه احتراما للتقاليد التي توجب عليه كوريث للعرش ألا يتزوج امرأة غير سويدية ومن عامة الشعب. وقد تكررت حكاية التقاليد هذه مع ابنته فيكتوريا التي ولدت عام 1977 بعد زواج أبويها بعام، وعاشت مع زوجها الحالي قصة حب طويلة استمرت 8 أعوام. كان والدها طوال هذه الأعوام يعارض زواجها من حبيبها للسبب نفسه، وهو أن حبيبها لا ينتمي لعائلة ملكية، لكنه رضخ أخيرا لرغبة ابنته وتم زواجهما كما تريد، بل وأطلق الملك على صهره عدة ألقاب ملكية، منها الأمير دانيال وفارس سيرانييم. وفي حادثة ثالثة وقف فيها غوستاف في مواجهة التقاليد، وهي قصة الملك مع قانون المساواة بين الجنسين في وراثة العرش السويدي.
الذي صدر بعد إنجابه لولديه فيكتوريا وكارل فيليب، الذي سمي وليا للعهد عند ولادته عام 1977. لكن وبعد شهور قليلة من مولده صدر قانون حددت فيه السويد قاعدة اعتلاء العرش، فكان على مبدأ التساوي بين الجنسين، بأن يعين وليا للعهد الابن الأكبر للملك سواء كان ذكرا أو أنثى، لتصبح الأميرة فيكتوريا بذلك ولية عهد والدها. وليس ذلك فقط، بل أصبحت ابنتها الوحيدة الأميرة آستيل ولية عهدها بحسب ترتيب الخلافة، متخطية خالها الذي سمي وليا للعهد لعدة شهور عقب ولادته فقط. لم ولن يزور إسرائيل أبدا. الملك غوستاف من الملوك الذين لم ولن يزوروا إسرائيل، وذلك بسبب وجود ثأر قديم بينه وبين الإسرائيليين، حيث تم في 17 من سبتمبر عام 1948 اغتيال أحد أقربائه على يد عصابة شترن الإسرائيلية في القدس، ولم يتم التحقيق في الجريمة جيدا، بل على العكس تماما تم تعيين أحد المتهمين فيها رئيسا لوزراء إسرائيل وهو إسحاق شامير، ما جعل العلاقة متوترة منذ ذلك الوقت بين العائلة الحاكمة في السويد والإسرائيليين. وعلى العكس من ذلك، فإن للملك غوستاف علاقات جيدة مع ملوك ورؤساء عرب كثيرين، إذ أبدى إعجابه بمدينة دبي خلال حضوره لإكسبو 2020 دبي، والذي وقف فيه ليصرح قائلا: يذكرني وجودي هنا بمقولة للشيخ زايد بن سلطان آل نهيان الأب المؤسس لدولة الإمارات، يعرفها جيدا الإماراتيون: من ليس له ماض ليس له حاضر ولا مستقبل. هنا في إكسبو 2020 يتجسد ماضي دولة الإمارات وحاضرها ومستقبلها. ورغم أن الملك السويدي ليس رمزا سياسيا للسويد، مع ذلك لعب الملك غوستاف دورا سياسيا مهما في مواقف متعددة، خاصة مع الدول العربية التي لطالما حرص على علاقات طيبة معها، إذ كتب رسالة إلى الملك السعودي سلمان بن عبد العزيز ساعدت في حل علاقة دبلوماسية شائكة بين السويد والمملكة السعودية عام 2015. كما أرسل رسالة إلى صدام حسين بعد اعتقال الأخير ل3 سويديين في الأراضي العراقية عام 1992 ليطلق الرئيس العراقي سراحهم في اليوم التالي من تلقيه الرسالة. يتلقى الملك السويدي وأسرته مخصصات تقدر ب1,800,000 دولار سنويا، وقدرت صحيفة إفتون بلاتت السويدية إجمالي ثروته ب30 مليون دولار، وقد طالته فضائح كبيرة عن خيانته لزوجته وعلاقات غرامية لم تتأكد، إحداها مع مغنية سويدية. كذلك أثيرت ضجة حول حفيد الملك الدكتور عبد الله السويدي الذي اعتنق الإسلام، وقد دعته إدارة المسجد النبوي الشريف بالمدينة المنورة عام 2019 لإلقاء محاضرة باللغة الإنجليزية عن الدين الإسلامي ومكانته. فما رأيك بهذا الملك؟ وهل كنت تعرف قصته من قبل؟